السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم راني جبت لكم recette نتاع les cornets و les cigares. بعجينه واحدة نحضروا les cornets ونحضروا les cigares ب crème و fromage، تجي بنينه بزاف وساهله. كيما نعرفوا رانا كاع مع تحضيرات رمضان المبارك، ان شاء الله يدخل لينا بالصحة والستر. راني بارطاجيت معكم هاد la recette parce que عجبتني بزاف، que ce soit les cornets، la pâte تاع les cornets ولا la crème au fromage. كيما راكم تشوفوا même الشكل تاعهم يجي روعه. في رمضان toujours نبدلو، خطره نديرو les cornets، خطره بوراك، خطره les barquettes، خطره tartelettes. Alors نروحو نشوفو les ingrédients تاع la crème. هنا درت كاس حليب، هنا انا درت نص عبر تاع la crème، ما درتش عبر نيشان. مغرف مايزينا، دوك فهمكم علاه. نديرو كاس حليب، مغرف مايزينا، شوية حرور، شوية ملح، ونديرهم فوق النار، نخلطو ونديرهم فوق النار حتى تتقل لنا la crème. هنا درت نص عبر parce que les cornets و les cigares ما استعملتهمش كاع، درت نص عبر والنص الاخر درتيه في congélateur. mais الا استعملنا كاع les cornets ولا cigares ندوبلو les ingrédients. من بعد ما تقلت لنا la crème اللي درنا فيها كاس حليب ومغرف مايزينا وشوية حرور شوية ملح، نديرو فيها morceau تاع فروماج. هذا شاف هذاك morceau تاع فروماج يكون كبير شوية، راكو شفتو كيفاش داير. اذا ما عندكمش هذا تاع ميزان normal، نقسمو morceau يكون كبير شوية، ونزيدو عليها هنايا زيتون مقطع صغير وزوج حبات نتاع زوج قوابس نتاع ال thon. انا اختياري هذا ال thon، نجمو نديرو viande hachée، poulet haché، كيما نبغو نديروها نديرو فيه. انا بننت هنايا بال thon، le goût، بغيت le goût تاع ال thon، ونخلوها تبرد. Alors نروحو نشوفو العجينة. درت فيها زوج كيسان نتاع الفرينة، الكاس يرفد 220 مليلتر، ومغرف كبيرة نتاع دهان، ونزيدو عليها هنايا زيت زيتون ولا زيت، زوج مغارف نتاع زيت زيتون. انا هنا درت زيت زيتون ما درتش الزيت، اللي ما عندهاش دير الزيت normal، وشوية ملح. Alors درت معكم زوج كيسان نتاع الفرينة ومغرف نتاع دهان وزوج مغارف نتاع زيت زيتون وشوية ملح، شوية حرور، شوية توم غبرة. هنا اختياري هذا التوم غبرة، نجمو نستغناو عليه. ونزيدو عليه هاد la pâte تجي بنينه بزاف و c'est que ساهله، في 5 minutes نوجدوها، ما تشدناش même pas اليد. Généralement في رمضان نبغوا نوجدو صوالحنا في غرضنا، parce que رمضان كيما نعرفوا فيه الشقا وما فيهش غير الماكلة، نبغوا نقرا قران، عندنا شحال من حاجة نقروا وليداتنا. Alors نوجدو هاد الصوالح باش في رمضان تجينا ساهله، غير نجبدو من ال congélateur ونعمرو. نزيدو هنايا مغرف نتاع la moutarde ونص مغرف صغيرة نتاع خميره الخبز، نديرو غير نص مغرف صغيرة تاع خميره الخبز، ما كتروش، وندخلو كل شيء في بعضه. Alors زوج كيسان فرينه، مغرف دهان كبيرة، زوج مغارف زيت زيتون، مغرف ثوم، شوية ثوم غبرة، شوية ملح، شوية حرور، ونص مغرف نتاع خميره الخبز، مغرف نتاع la moutarde، وشوية سكر. ونلمو هنا بالماء دافي، هنا اختياري، نجمو نلمو بالحليب، mais انا لميت بالماء حتى تولينا une pâte طرية، ما نقصحوش la pâte تاعنا كيما la pâte تاع بيتزا، نديروها une pâte طرية. نبقاو نلمو بيدينا ونزيدو في الماء دافي. هنا ما نجمش نعطيكم العبر النيشان تاع الماء parce que كل واحد والفرينه تاعه، كيما نعرفوا الفرينة والسميد كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. Alors نبقاو نلمو في هاد la pâte حتى ولات لي هكا كيما راكم تشوفوا une pâte طرية normale. Après نقلعوها من ال récipient تاعنا، نعجنوها واحد 2 minutes même pas ونخلوها تريح. كشغل غير ماشي نعجنوها عجين كاع، غير كشغل نرونوها غاية. انا نجمو اللي عندها ال pétrin تنجم تدورها في ال pétrin واحد دقيقة ولا وتقلعها، sinon غير بيدينا باش ما نقعدوش نجبدو في ال pétrin غير بيدينا même pas زوج دقايق. كما نعرفو toujours العجينة تاع الفرينة العجين تاعها هي الراحة، من تريح هذاك هو العجين تاعها. كيما راكم تشوفوا ولات لي une pâte طرية. هنا نجيبو فوق ال plan de travail تاعي، نديرو شوية فرينه، نرشو شوية فرينه ونحلو la pâte. Voilà، نحلوها كاع حتى تولي une pâte رقيقه شوية، ماشي غليظة بزاف mais شوية رقيقه. انا نسيت كيفاش نحلها على الطول. نحلو بهذيك الجراره نتاع القريوش، sinon تاع البيتزا ولا غير بالخدمي، نحلوهم هكا على الطول. Voilà، نديرهم شغل اشرطه رقاق. نحكمو les cornets تاعنا تاع الحديد. انا هنا عندي غير 15، alors راني عاونت عندي 10 plutôt، عاونت ب les cigares، درت هاك وهاك. نبقاو نرولو فيه على هذا السيجار تاعي تاع الحديد، mais نديرو كشغل une pâte فوق une pâte، نص تاعها تجي فوق la pâte زوجة باش ما تنحللناش في ال four. كيما راكم تشوفوا راني قربت لكم الصورة باش تشوفوا النص تاع هذيك la pâte تجي فوق اختها اللي من هيه، وكي نبلعو نزيرو عليها باش ما تنحللناش. غادي نعاود نحل نرولي وحده قدامكم. Voilà، هنا نزيرو غاية حتى لي نكملوهم. Voilà، هنا راني بينت لكم غاية الصورة. و toujours مع التالي نزيروها غاية شغل نضغطو عليها باش ما تنحلناش ال four. نكملوهم كيما هاك، ونكونوا شعلنا déjà ال four تاعنا، نستفوهم في ال plat اللي يكونوا ديرنا فيه papier cuisson، نطليوهم شوية بالصفار البيض مع شوية خل ولا حليب ولا قهوة. انا درت غير زوج قطرات تاع الخل، ونطلي ال cornet تاعي. هنا نجمو نرشو عليه شوية حبه حلاوة ولا شوية جنجلان كيما نبغوا، انا خليته simple. ونكملوهم كاع كيما راكم تشوفوا، كاع طليتهم صفار البيض. نعاود كيما قلت لكم نجمو نديرو شوية خل، sinon شوية حليب ولا شوية قهوة، وندخلوهم لل four. نشعلو عليهم من تحت، من نشوفوهم طابو نشعلو عليهم من الفوق، sinon نشعلو من الفوق ومن تحت، ما يشدناش الوقت بزاف. هنا نحكمو les moules تاع السيجار تاعنا ونديرو هنايا. نحطو السيجار تاعنا هذا تاع الحديد فوق la pâte ونشوفو شحال فيه. Voilà، ونبقاو نلوو فيه ونديرو واحدة فوق واحدة باش نبلعو تما. وهذه الفتحة هي اللي نحطوها على ال plat، نحطوها في ال plat تاعنا، نحطوها كي من هاك على ال plat. Voilà، ونكملوهم كاع كي من هاك. من بعد ما كملناهم ندخلوهم لل four تاني يطيبوا. الا كان عندنا ال four تاعنا صغير نقارعوا حتى les cornets تاعنا يطيبوا، après ندخلوا les cigares. كيما راكم تشوفوا السيجار تاع ال cornet تاعي c'est bon طاب، راني قلعت له les moules. حسبت روحي filmer، malheureusement ما كنتش نفيلمي، mais هنا في les cigares مين طابوا فيلميت لكم نقلعوهم وهما حامين. الا ما قديناش هذاك الحمان alors نعاونوك شغل بالسلبيته. هنا عندي les cornets واحد اخرين درتهم تاني، راني قلعتهم قدامكم. ونروحو دروك les cornets تاوعي les cigares راهم واجدين، نجمو كيما راهم نديروهم porte-manger، ندسوهم في ال congélateur. Sinon نحكمو هذيك la crème au fromage بال thon والزيتون، نديروها poche à douille jetable، نقسموها من تحت باش نكونوا sûrs بلي la crème وصلت لنا حتى للداخل. هنا غادي من تشوفوا les cornets تاعكم السيغا غادي تبان لكم une pâte ما نجحتش، كي شغل قاصحة شوية، تبان لكم هاد la pâte ماشي ناجحة ولا je sais pas، كي تبان لكم شغل تبان لكم قاصحة، تقولوا هذه ما غاديش نتكل، جاتني يابسة جاتني. Mais non، غادي pour une fois نحطوا فيها la crème، نخلوها واحد ربع ساعة، هي toujours نعمروا les cornets تاعنا ولا les cigares ربع ساعة، 20 minutes avant عاد ناكلوهم. Pour une fois نعمروهم ب la crème fromage هذه اللي درتها، غادي يولي normal، même la pâte تطلع normale ويولوا بنان. راني عمرتهم كاع، ونعاود نذكر معكم la recette تاع la crème اللي عطيتها لكم. الا بغيتو ديروا كاع la quantité تاع la pâte اللي عطيتها لكم دروك، alors doublez les ingrédients تاع la crème، sinon خلوا la crème normale و les ingrédients تاع les cornets و les cigares ندخلو منهم شوية في ال congélateur، sinon في الفريجيدير الا بغينا نستعملهم هذيك la semaine. هنا راني حكمت ال fromage râpé ته وزوقت به في le tour من ومن في les côtés، وجاني روعه. Alors ها هو ال cornet تاعي راه farci ب une crème fromage، قلت لكم تجي بنينه بزاف. Alors نتمنى تعجبكم la recette وتجربوها ان شاء الله، وما تبخلوش عليا ب abonner و like، وقولوا لي رايكم في les commentaires. À la prochaine، بسلامه.